بسم أبون ودن منفس قدسن حدا أملاخ أمين. معالتاوي نبابات صومن نوي ربع 4 لكاتيت كلتشحن 26 ملختي حواري قدس باولوس ناب سبرومي معراف 5 كاب فقد حدا كساع تشعته انبارس بأمنت كاب صدقنا مس أملاخ بقويتنا يسوس كريستوس سلامي هالونا بوخ أنا بزلنا يتسقى بأمنت متاو زرخبنا بتسفى كبر أملاخون نمكح حلونا جناخي بتصببا دما نمكح حنبر تصببا استأجستي كم زمت سلازي فلتنا بز تراي أيكونن تأجست دما مفتان مفتانون تسفى بتوهبنا منفس قدس فقر أملاخ بلبنا سلازي فسسه اتا تسفى دما أي تحفرنيا جنا دخمات كلنا كريستوس بجزئو مأنتي عمتي موته أب كندي حدا صادق زموت أقوى زركب أي مثلنن اندعي أب كندي تصبق زجبرلو خموت زدفرسي من الباش أي متسأنن يخون جناخه نحنا جنا حتى عن كلنا كريستوس أب كندنا مويتو يومو أملاق اتافقرو نأنا بزير إيالو انبأرسي حجي بدومو متصدقنا دقا كندي كابت قطعة بوء أزينا زين دحين كم أملاخي سمانم يلن مانم يلن كم إجزاغير مانم يلن مانم يلن كم فتاري مانم يلن مانم يلن كم أمانوئيل مانم يلن مانم يلن ملأختي هدا كاب تغسي عسرا كتاب فتعمه نساعدكم جناءة فقراتي بتا كاب كله اتقدست امنتكم نرأسكم انها نأسكم بمنفس قدسون انها تقلكم نتناب هو الزلالم زابصح مهرات قويتانا يسوس كريستوس انها تصبكم سي نرأسكم بفقر أملاخ حلوة نقاليهم نتهم زد أرو أردقوهم نقاليهم كاب حاوي منتقلكم أناقفوهم نقاليهم دما نتبس غاز رخص خدان أقوى الناس ألاكم بفرحات دنقصلهم نتي كاود كأزبلغ حلوكم بحاقوسون بزي نوري أبقد مخبرو كأمكم زكالو نتي بيسوس كريستوس قويتانا بينو مدحانينا زخون أملاخ قد مخول زمنات حجن نخول زل عالم كبري قرما حيلي سلطان يخونو آمين قروم دنكيو أملاخي قروم دنكيو قروم دنكيو قويتاي قروم دنكيو سبز دربيو كامدري يلعلو ايو زترسع أملاخي ذكريو قبر هواريات معراف 14 كاب فقد 10 كساع فتصامي اتهم دق مزامرتو خبيبمو خلو خا بدد إلو نابتا ختما أتوه نصبحيتو خا مس برناباس ناب دربيه خده أبتا ختما أتي أدما وانجيل إنا سبقو بزحات دق مزامرتي مس قبرو ناب لستران ناب إيقونيومن ناب أنصوكيان تملسو نفس أتم دك مزامرتي أتصنانعو نام منجست أملاخ ببزوح تسببا كناتو يقبانايو النابلوخا أب امنت كتصنعو يمعدوهم نبرو أب ما محبرو شماقلتات مسحاري لوم دما بصومن بصولوتن نابتي بو زأمنو قويتا أم عقبوهم ببسديا حالفهم ناب أنفليا مسو أبرجينتك المس نجرو ناب أتاليا وردو كاب آخا نابتا نتزفت أمو عيو نابا نزق أملاح زم حسنوهم
ኣንጾቅያ ብመርከብ ተሳገሩ። ኣብቲ ብርቱዕ ማዕበል ክትኮነኒ ጸጥታ ጭንቀይ ዳረገጽካ መጺኻ ንጎይታ ሓይሊ ናይ ሰብ እሞ ኣበይ ኣድሒኑኒ የማነይቲ ኢድካ ተዘይትድግፈኒ ታሪኸይ ቀያሪ መልክዕ መንነተይ ጽዋዕካኒ ጎይታይ ንስኻ ዕረፍተይ። ወንጌል ሉቃስ ምዕራፍ 11 ካብ ፍቕዲ 29 ክሳዕ 36 እቶም ህዝቢ ምስ ተኣከቡ ድማ ክብል ጀመረ፣ እዚ ወለዶ እዚ ሕሱም እዩ፣ ትእምርቲ ይደሊ። ብዘይ ትእምርቲ ነቢ ዮናስ ድማ ትእምርቲ ኣይወሃቦን። ከምቲ ዮናስ ንሰብ ነነዌ ትእምርቲ ዝኾኖም ከምኡ ድማ ወዲ ሰብ ነዚ ወለዶ እዚ ክኾነ እዩ። ንግስቲ ኣዜብ ጥበብ ሰሎሞን ክትሰምዕ ካብ ወሰን ምድሪ መጺኣ እሞ ብፍርዲ ምስ ሰብ እዚ ወለዶ እዚ ተንሲኣ ክትኩንኑ እያ። እነሆ ካብ ሰሎሞን ዝዓቢ ኣብስሎ ሰብ ነነዌ ብስብከት ዮናስ ተነሲሖም እዮሞ ብፍርዲ ምስ ወለዶ እዚ ተንሲኦም ክኮንንዎም እዮም። እነሆ ካብ ዮናስ ዝዓቢ ኣብስሎ ንመብራህቲ ኣብርሁ እቶም ዝኣትዉ ብርሃን ምእንቲ ክሪኡ ኣብ ቀዋሚ ቀንዴል እምበር ኣብ ከውሊ ወይ ኣብ ትሕቲ ኸፈር ዘንብሮ የልቦን። ናይ ስጋ መብራህቲ ዓይንያ ዓይንኻ ጥዕይቲ እንትኾነት ኩሉ ስጋኻ ብሩህ ይኸውን። ሕምምቲ እንትኾነት ግና ስጋኻ ድማ ጸልማት ይኸውን። እምበኣርከ እቲ ኣባኻ ዘሎ ብርሃንሲ ጸልማት ከይከውን ተጠንቀቕ። ኩሉ ስጋኻ ገለ ቁሩብ ጸልማት ዘይብሉ ብሩህ እንተኾነ ከምቲ መብራህቲ ብድሙቕ ብርሃኑ ዘብርሃልካ ኩሉ ስጋኻ ብሩህ ክኸውን እዩ። ተላዒለ ክውርውር ድምፂ ምስጋና ከናፍረያ ፈልፊለ ተላዒለ ልሳነይ ትምስክር ኣላ ምድሓኑ ሪኤ ዓግበ ተላዒለ እግረይ ናብ ቅዱስ መቅደስካ እነሆም ጊሄ ይግስግስ ተላዒለ ከም ብርቱዕ ጋላቢ ፈረስ ብምስጋና ይመላለስ